الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس اخويا؟ بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. عيطناك على l'annonce راك دايرها يعني في الانترنت. اه يا عن بالي بها. صح، انت عندك بزاف من هذوك المعيز؟ والله ما عنديش، عندي واحدة ثمانية. ثمانية برك؟ اه. كاين او معايا واحد الفرنسي يعني حب يتناقش معاك على الخدمة تاعك يعني. وعنده هو عنده entreprise في فرنسا، عنده شركة في فرنسا، هو حب يجي يخدم معاك باش تخدموا كيف كيف يعني. معليش، ما كاش مشكل. Alors هو واش يدير؟ راك تسمع فيا؟ انا اسمع فيك. هو يكلوني المعيز، يكلونيهم. يكلوني هو؟ اي والله، يكلوني المعيز. فهمني، أنا ما نفهمش في الفرنساوي. صح يا اخي، سمعت التجارب اللي داروهم في فرنسا تاع الكباش. اه، فهمني في ال clonage وشي. صح، clonage، نحكموا شوية من الدم تاع المعزه ويخدموا به معزة وحده اخرى. يديروا في عنز واحدة اخرى. الله يبارك، هاي هذا كنت تهضر هذه، هاي سمعتني. نخدموا بها معزة وحده يديروا اخرى. في معزة واحدة اخرى. لا لا، نخدموا بها معزة وحده اخرى، نخدموها، هاي تعيط. كيفاش يخدموها، كيفاش؟ يخدموها، يكلونيوها يعني بلا ما تولدها، يعطيهم الصحة، لا. شغل في l'appareil هكا في ال machine وكذا. Voilà، شغل l'appareil في الماشينه، تخدم معزة يعني. فهمتك. هاي ليك العفسة هذه هي ال clonage، ما كاش في الجزائر كاع، ما كاش. ما كانش هني، يعني اول مرة اسمع بها هذه. هذه هي. هما كي شافوا التصاور تاع المعيز تاعكم لا، قال لك حبينا نخدموا المعيز، نكلونيو هذوك المعيز، نديروا لهم فوتوكوبي، المعيز اللي عندك نديروا لهم فوتوكوبي، يخرجوا لنا معيز اخرين. يستاليو ال matériel تاعهم عندك، يجيبوا les appareils تاعهم ويجوا les Français ويبداو يخدموا المعيز تماك وخدم معاهم كيف كيف وكلوا الخبز هسي. يا خويا مش مشكل، عندي واحد صاحبي درك نسقسيه. الربي انا في وياه في المعيز وعاود لي غدوه الصباح. صح، وهادو باش يكون في علمك، هذه لازم يعني تكون confidentielle، تسمى واحد ما يسمع، فهمت؟ Parce que interdit. صار. Interdit، ويعني على بالك يا حرام شوية يعني حاجة يعني كيما هذيك، على بالك هما قور يعني. فهمتك يا. هاك على بالك بلا ما نقول لك يعني normalement. والله انا قعدت حرام، ليه نقول لك براني منه. Voilà، انا ما نكذبش عليك يعني bon هي فيها دراهم كبار، واحد ما يكذبش. على بالي فيها دراهم كبيرة، على بالي فيها دراهم كبيرة. انا ما نكذبش عليك، انا واحد انا نخمم، حابين يكلونيوني، انا واحد حبوا يخدموا واحد كيما انا، الله يحفظه ويسترنا. ووك عني يا شومي على الروح. وش كيفي؟ ها؟ ما تخليهمش يخدموا واحد كيفك. يا خويا ما نكذبش عليك، انا بروبوزاو لي دراهم l'euro، قلت لهم راني نخمم، سبحان الله، يخدموا واحد كيما انا، قال لك باش يديروا به تجارب، الله يحفظه ويسترنا، قال لك نخرج كيما كنت صغير انا، سبحان الله. بردو. والله غير بردو. هذه هي، هذو ما جدد داخلين البلاد ورحبوا يديروا investissement وحبوا راك تشوف على بالك. براني يا بابا، هيا مالا. والله فهمت، واذا انت خمم مليح فيها دراهم، اللهم بارك، نخدموا كيف كيف على المعيز، واذا حبيت يخدموا واحد اخر كيما انت يا خويا فيها دراهم ثاني، نخدموا واحد كيما انت، علاش لا؟ لا براني يفكني، جيبوا الوصفان تاع النيجر هما يخدموا. روح للنيجر هم يقبلوا. يا اخي الله يحفظك، شاركت في الكاميرا مخفية تاع جيل فام. الربي صح. بريك ان شاء الله، بارك الله فيكم اخي، ربي يعيشك. حمدك، يعطيك الصحة اخويا. السلام عليكم. يقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. جيل.